اهلا بيكم. Bon، اليوم باش نحكيو على تونس. شبيها تونس؟ كنا نكونفيرميو اللي هي تونس مريضة. المشكلة اللي هي تونس ماهيش مريضة من اليوم، تونس مريضة عندها برشا، عندها مرض مزمن. تونس جاها وقت اللي دخلوا لها العرب. المرض هذا تنجم تعيش بيه، vivable، on va dire vivable، mais ما تنجمش تعمل بيه اللي تحب تعمله الكل. والمشكلة اللي المرض هذا ينجم معناها يجي un certain moment وينجم يضرك، اللي نحنا presque وصلنا له. علاش وصلنا له؟ خاطر توا في 2014 والتوا لا واحد فهم منين جاية الارهاب، ونشوف في الجيش التونسي قاعد يموت، ومعناها والعباد خايفة، والإرهاب، والناس الكل تحكي على الإرهاب وتلافز. وأنا je me demande، السياسيين الكل هذوما والناس اللي تحكي والكل ما فهموش من جاهم الإرهاب؟ عمرهم ما قراوا القرآن؟ تي 30% من القرآن فيه إرهاب. كيفاش تحب انت مجتمع مسيطر عليه الدين هذا ما يخرجش منه كمشة on va dire ارهابيين؟ خاطر je peux pas n'attaquer المسلمين الكل. انا je me donne même pas la permission، معناها ما نعطيش الحق الروحي باش نتاكي مماتي اللي كانت مسلمة ونتاكي، ما نعرفش، ما نجمش، خاطر هي مش فاهمه شيء. من العباد اللي تفهم شنو هو مكتوب ويحبوا يمشيو في ثنيه الارهاب يمشيو، خاطر فما حاجات باهين في القران، ما نجمش نقول، mais فما حاجات تخطر، وكي يوصلوا يسيطروا به. معناها اقراوا القران. راهو انا ما خرجت منه الدين هذا لما قريته. كي قريته وفهمت ودخلت فيه، تعمقت فيه، باش خرجت منه. قبل ما كنتش فهمت ورثته على جدادي كيما التوانسة الكل اللي هما اجداد اجدادي مساكن ما ورثوش، وكيفنا نحن. معناها il faut dire que احتلوهم وبالغصب وبالقتل وقتلهم رجالهم. وانا كي نقرا التاريخ هذا ونقرا هذا الكل ونقول انا اصالتي وحضارتي هذيك الكل، يجي معناها انسان كان يخدم، معناها انا مش معناها انسان كان سارح، on va dire quelqu'un qui vit dans la nature، qui vit في الصحراء، يجي يفرض عليا دين يحطمني ويحطم لي بلادي. Là aujourd'hui je parle، نجم نعيش انا. علاش قلت لكم الدين معناها مرض vivable، mais aujourd'hui يضر بالبشريه، وكي يدخلوا في السياسة يزيد يضر اكثر ويضر لي وقت génération، سامحوني، désolée، ال génération تاعنا نحنا c'est foutu، on va dire c'est foutu، خاطر فما برشا تجي تحكي معاهم يقول لك حكايات تقعد باهته فيه، يقول لك لا لا، ما انت ما تمنش بالمعراج، لا لا، كيفاش توا هذه حكايه؟ توا هذا كلام تحب واحد يامن به؟ المشكلة مش في هذا، المشكلة الدين هذا كي تدخل ما عجبكش تخرج، يدوروا عليك يلزم يقتلوك، وكان ما دخلتلوش يقتلوك. في حالتين يقتلوا فيك. شنية هالدين هذا؟ فهموني كيفاش. انا نشوف فيها secte ولا عصابة. انا اليوم راني نحكي مع الوليدات اللي نعرفهم باش يفهموني والبنيات اللي باش تفهمني، خاطر surtout البنيات. عايش بناتي، رانا في وقت خايب، والوقت ونشوفوا من قاعدين توا. تونس انا شفناها بعد الثورة وخرت وخرت. احنا عملنا ثورة باش نوخروا، حتى وكانت ثورة دخلوا فيها ما نعرفش شكون ودخلت، non، mais الثورة الاولانية كي شعلت العباد انفلقت، وشعلنا وثورنا، وحتى اللي ثور معناها فما شكون il s'est révolté، معناها spontané، mais pour lui طلب طلب اللي هي الحرية وحرية الرأي، حرية التفكير، حرية التعبير، حرية المعتقد، نعيشوا سلامات. تحب تعيش بدينك، نحي الثلث اللي فيه الارهاب وعيش بدينك وصلي في دارك. Tu m'obliges pas انا à faire ta culture اللي انت مش حتى هي ta culture، جايبها من قارة اخرى، جايبها من عند عباد اخرين. كيفاش انا اليوم يجيني دين يقول لي قص، معناها طهر ولدك اللي هو باش نحيله معناها plaisir كبير من حياته، باش نحيله حاجة من لحمه؟ كيفاش انا تحبني نتبعه؟ ولا طهر بنتك، فما بلاد يطهروا في البنات. Est-ce que c'est possible باش يجي انت دين يفرض عليك تراثه، عقائده، امورهم؟ احنا ما نعيشوش كيفهم، احنا عندنا عقائدنا وعندنا ادياننا، ومعناش اديان d'ailleurs. فما d'ailleurs هي كانت قبل خير، chacun كان يعبد على راحته، اللي يحب يعبد يعبد، حد ما يقلق حد. من اليوم تفرض عليا دين، là je suis pas d'accord. واليوم نتكلم، وماذا بيا النساء الكل تتكلم، parce que راهو يمسكم انتوما اكثر. وان شاء الله في المرة اخرى نحكيو على النساء والدين.